بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا سمك، نحط اول شيء ملح، بنقليه قليه خفيفة، وبزار اللي هو المخلوط، واحنا ما نحط فيه كركم. كل واحد وطريقته، تبون تحطون كركم، تبون تحطون بهارات ثانية، ترى يصير. زيت حار لازم يكون وايد عشان السمك ما يشرب زيت وايد. السمك بس اهم شيء انه ينقلي من برا يصير ذهبي الحلو. هنا انا قاعد اللون عشان الزيت ما يبرد. واللي تقول ان السمك يلصق عندها في الطابة، لا تحطين السمك والزيت بارد، خليه يصير حار كلش، لو شنو يكون طابيك ما بيلصق باذن الله. ما نسيد ننزل زيت، لا انتظروا شوية، خليه يصير، خليه يطلع دخان، عقب نزلوا السمك. في جدر بصل باشرينه او طحنينه، كمية حلوة. نزلت على البصل زيت السمك، خليه يتحمر شوية. تحمر البصل، ننزل ثوم وزنجبيل، حطوا كمية حلوة بس تطلع ريحته. حطوا الاغراض الباقية. نحط البهارات العدله، ليمون اسود، ورق الغار، دارسين، لا هذه لا، كاري اللي هو ورق الكاري، واللي حاب يضيف حلبة، ورق الحلبة المجففة، ونخلط. ننزل طماط طحينة، اذكروا الله يذكركم، لا اله الا الله محمد رسول الله. بحط بعد طبعا هاي الطريقة كل ساعة حشيش اللي هو الكزبرة الخضراء، شوي بس يطبخ انزل البهارات. نحط البهارات المطحونة، بزار، كمون وكزبرة، كركم، شوية هيل، لا خلي وايد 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 وايد، دارسين شوية، ونخلط. انزل الماي الحار، اخليه يطبخ زين ما زين، واعدل الملح، عقب انزل السمك. احط ملح، وحاسبه من الملح لان احنا already حاطين في السمك ملح. طبخ الماي زين، الحين ننزل السمك اللي قليناه بالعدل. بسم الله. لا نزلي تحت، خلونا ربع ساعة بس، عقب نرفع السمك. نرفع السمك شوي شوي لا يتكسر عليكم السمك. شلنا السمك، الحين نعدل الملح حق العيش، ولازم المروق ينطبخ عدل. طبخ الماي عدل، ننزل العيش. صلوا على النبي وتتنزل. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا. نشف ماي العيش تقريبا، هاي اختياري فلفل. الحين انزل السمك على العيش، بس تكون النقطة تخلونا لين ينضج العيش بروحه بدون ما نحرك أي شيء. نروح الحين نسوي الحشو. حق الحشو بصل مكعبات، شو نسوي؟ وين القفشة؟ أكيد أعطيني القفشة الحمراء، وراك. أول ما تنزلون البصل كذي تخلونه بدون ما تحركونه، لا تيون كل ساعة تحركونه، ساعة كاملة لين ينضل البصل. إذا كل ساعة حركتوه خلوه كذي لين يمود القاعة، رشوا عليه ماي. ننزل شوية ماي. ترجعون تحركونه كذي، ونفس الشيء عقب تخلون البصل كذي ما تحركونه. ماي عقب تحركونه كذي، عقب توزعونه مرة ثانية وما تجيسون البصل لين ينشف الماي تماما، تردون تحطون ماي 3 مرات خلاص كفاية. يعني الحين هذه المرة الثالثة خلاص آخر شيء. نشف الماي تماما. قبل لا أنزل الزيت أحط ليمون أسود powder وحركه. الحشو يحب الزيت فكثروا من الزيت. البهارات شوية ملح، كمون وكزبرة، هيل، دارسين، بعد شنو ونخلط، وشوية بزار اللي هو البهار المخلوط، كركم احنا ما نحط، اللي حاب يحط. زين بعد احنا مكبوس السمك ما نحط فيه نخي وزبيب، لا، بس مجرد بصل. بيت اختي شو يسوون؟ ما يسوون هاي الحشو، يسوون بصل مقلي، يعني كل بيت وطريقته. وترى اهل البحرين معروفين بمكبوس السمك، اقسم بالله كل بيت له طريقته ولا طعم مميز ولذيذ سبحان الله، في اللون وفي الشكل وفي الطعم، كل بيت يقول عندي الزود، وما يهونون دول الخليج كلهم، انتم بعد على راسي. خلاص الحشو جاهز عندي، بحطه في الحرارة على ما يجهز هاي المزيون. سكرت الضوء بس لازم تسكر 20 دقيقة. See only for the onion. It's easy. It's very small. Bring anything. مو بعاجبها جيري تقول البصل وايد صغير، قلت الحمد لله ان انت اللي قصته. No still 15 minutes also leave it. انزين فانتوا لا تقصونه هاللون صغار، شوفوا هي وايد صغار، خلي المربعات اكبر لا تشمون الريحه. خل اراويكم قهوتنا من وين اختي. جايه على الجاهز اختي انتي. اختي تدرين انا دائما على الجاهز، علي النشاب وعليك الطبخ. يلا سمي بالرحمن. بسم الله. يا ودي بالهاي حرام. الحين بعلمكم وين تحطون هاي السمك. ايش رايك؟ ما شاء الله ما شاء الله. نشيله بالعدل. ترى اي ذايب السمك. كلش ذايب. تحطينه في القطعه. وي انا لا هني جايبت لك صينيه. وي انا معلمين الامهات. هذاك فيها ماي اختي. لا عادي. حطي هني حطي هني. الامهات كلها. وحاسبي الفلفل لا ينبط ترى. حلاوته. لا عاد ما حد وين نتفت السمك؟ لا هذه هي منتفه. لا من خذيتها. خلنا اذوقها. بسم الله. هاي صيد ذاك اليوم. لا ها الطعم. هذه حطت امي ها. العيش ما يتكسر ويطلع عدل. زين حطي هني في الصحن هذه حق التصوير. ما شاء الله ما شاء الله. الحبه شوفوا عينكم على الحبه. بس وايد معلم وايد. شوف اختي انا شو اسوي؟ اخذ الجدر وانا سيده هني. عقب اخر شيء. هاي الملس ما شاء الله ايش كبره. ما شاء الله. شوفوا الوريه شوفوها. شنو اختي؟ انا افضل يبون حراره ثانيه نحط فيها السمك. هدي التلفون يعلك العافيه يا جيري. تضحك. hot cakes. قبل لا نحط السمك هني هنا عداني اول شيء. لا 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 ما يحتاج، ما عليه. لا لا على كيف. ما عليه بنحط اول شيء قبل لا تحطين السمك حطي الحشو هني شويه. اي مسوي حشو بعد. اهم شيء. اي hot جيري تك تك تك. شوفوا الحشو شوفوا. ايوه وذكرتيني حشو قبال. الله يرحمه ويغفر له يا قبال. الله يرحمه. اللي يسالني اقبال من شنو مات، الله يرحمه ويغفر له، سكته قلبيه. بس اختي الحين حطي له كنعده. لا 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 كنعده. يكسر اللون. Put ابي شوية بصالة. اي، حطي حق جيري وعلي. ايوه، بس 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 اختي، بس بس. لا، حرام عليك. من غير.